بسم الله الرحمن الرحيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. إرهابيون على الحدود، قتلة ضد الوجود، مجرمين بالفطرة، ناكثون للعهود. هي مخلوقات لا تنتمي إلى جنس البشر، وكائنات جبلت على الغدر والشر، ومخلفات ليست حتى من جنس البقر. فالقتل طريقتهم وطريقهم، والغدر دينهم وديدنهم، والخيانة جنسهم وجنسيتهم. فكانوا على نهج من سبقوهم في الإرهاب والقتل والاغتيال. هو إذن ذلك النظام شرق الجدار الذي لم تخلق الأرض مثله، ولم يجد الزمان بنظير له في الإجرام والخيانة والغدر والقتل. فتجاوز بذلك خبث النمرود، وغدر قوم فرعون، وعهر قوم لوط، وتكبر أهل عاد. ويمكن القول أنه تجاوز حتى مكر وكيد الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فكيف إخواني الكرام يجرؤ نظام الفجر ودولة القتلة وعار هذا الزمان على قتل الشبان غزاهم الليل فضلوا الطريق؟ وأين التناسبية في النازلة؟ وأين التحقيق والاستنطاق؟ وقد قدرتم عليهم وكانوا بين أيديكم. تم الإيقاف وتم الاستنطاق في عرض البحر، فنبهتم وحذرتم، ثم بدا لكم أنها الفرصة لنسيان الفضيحة، فضيحة البريكس وعار الصفعة وكلمات لافروف التي عرت على سوءة نظام ظل يكذب ويكذب على شعب مغلوب ومغيب وعلى هامش الأحداث، كما كان حاله منذ قرون وقرون. فبالله عليكم إخواني الكرام، كيف كان شعور القوم وهم يقتلون ويعتقلون ويرمون الجثث في البحر بدم بارد؟ فلا أنتم بادرتم بالإرشاد نحو الطريق، ولا أنتم أكرمتم الجثث بردها إلى أهلها، ومن ثم إكرامها بدفنها. لا والله، هو أمر كبيركم الذي علمكم الإرهاب والقتل، وتعليمات شيطانكم الذي غرس فيكم الحقد والغدر، فحولكم إلى مصاصي دماء، وإلى متاجرين بالأكباد، ومتلددين بقطع الأشلاء. فتبا وسحقا لكم يا أيها المرضى، وكفى بالله ابتلاء أن جعلنا نجاوركم وفي جواركم، ونشارك معكم بعض الحدود. وصدق فيكم قول المغفور له بإذن الله الحسن الثاني، حين قال فيكم: حتى يعلم الناس مع من حشرنا الله في الجوار. وللأسف ويا للأسى لم يقف الحد عند هذا القصد، فلقد خرجت الكلاب وأحط المخلوقات على مواقع التواصل الاجتماعي تغني وتفرح وتزغرد وتتبجح وتصرخ وتنبح، وكأن قتل شابين أعزلين هو الفتح العظيم والفوز المبين، وذلك لعمره هو الإفلاس الذي ما بعده إفلاس، والدناءة التي لا يقوم بها إلا أخبث الناس وأحقرهم. كنا إخواني الكرام ننتظر من الشعب في الجوار أن يقول كلمة لله وأن يشجب وينتقد، لكن بعضهم صمت وسكت، وبعضهم أشاد وهلل، والقلة القليلة تهامست بالاستنكار وأطلقت ألسنتها بالاستغفار، وبضعة من الأحرار صرخوا واستنكروا، وأولئك هم فقط أهلنا وإخواننا، ويستحقون منا التقدير والوقار. اليوم فراق بيننا وبينكم، لكم دينكم ولنا دين، لكم الخزي والعار ولنا العزة والشرف والاستقرار، لكم القتلة والمجرمين ولنا الشريف أمير المؤمنين، ولكم اللصوص والخونة ونحن التاريخ والحق معنا. إن مجرد مجاورة نظام العار والخزي والشفار يجعلنا نطمئن أننا أدينا حسابنا في الدنيا، ونطمع
أن يخفف عنا المولى عز وجل في الآخرة ويدخلنا الجنة بغير حساب. ولا يمكن لبشر أن يبتلى بأكثر مما ابتلي به المغاربة حين وضعهم الله عز وجل إلى جانب السعير فوق الأرض لحكمة لا يعلمها إلا هو، حتى إننا نكاد نسمع لهيب نار جهنم وحسيس أبي لهب وصرخات أبي جهل قادمة من شرق الجدار. فالحمد لله من قبل ومن بعد، والحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. في أمان الله. أرفق يا ملكي بعبدك وعطف يا صبغنيا يا بدر نبى من لغته يهديك الله لا تعذب قلبي قصيت ما كفى انت الموصوف بالمحاسن وانا المنسوع بالغرام وعيت ملازم السقا وما برت مشمر في قلبي محالة تنطفى انبات مصاه الليالي بدموعي خايفة سجان نبكي والنوحة في الظلام أعلى محبوب خاطري من جرى عليا والعفا امتى يا ملكي نشاهد خدك يضوي على الرصان ما بين محافل الريان ونقول بريت من علي ونسيت محاين الجفار رغبوت جملة يحييني غير بالسلام ويا راعي سيرة القرى الآخر في اللي جفا حبيبه بعد أيام